Alors غادي نحطوا شكاية بهاد مول الكاله. الشكايات صايبات، الشكاية في مواجهة حفيظ طعارجي، هذاك الدراجي مول الكاله. ما كرهناش كون يزيدوا لي تا مول الكاله تما. هاد الشكاية غتكون موجهة للوكيل العام للملك هنا في المغرب، وغنقول لكم علاش، النائب العام بدولة قطر، وزير العمل بدولة قطر، والمدير العام لشبكات قنوات بي ان سبور. الموضوع هو القذف والاتهام الخطير بالتلاعب بنتيجة المقابلة من خلال ادعاء وجود قرار بإقصاء منتخب الجارة الشرقية ومنح ضمانات للمنتخب النيجيري والحكم، وهو ما يشكل مساسا خطيرا بنزاهة وسمعة كرة القدم على المستوى الإفريقي والعالمي. وهذه كلها شكايات اللي إن شاء الله ابتداء من نهار الاثنين غنبداو في هذه الخدمة، لأن كل شيء قاديناه وصيبناه باش نهار الاثنين غنمشيو معاه بالقانون. هذا خصو يتربى، لأن ما يمكنش تجي تتهم بلاد وتتهم مملكة مغربية شريفة اللي عندها أكثر من 12 قرن، وتجي الصباح وتبدا تقول اللي بغيتي وتحرض الشعب وتحرض الناس وتشكك في المصداقية ديال البلاد ومصداقية ديال المسؤولين ديال البلاد. Alors هذا خاصو القضاء هنا في المغرب، وعنده تما في قطر غنمشيو نهجموا عليه تما فين خدام في قطر، وهذيك الساعة غادي نشوفوا واش عنده الحجة على داك الشيء اللي كيقول، والعافق الصباح وفمك وما قال. غنربيوه بالقانون وبالحجة والدليل والبرهان، وإن شاء الله نهار الاثنين غنبداو في الإجراءات وغنمشيو ليه حتى للدوحة وغادي ندعيوه هنايا، وهذيك الساعة غادي نوريو شكون هما المغاربة وعلاش قادين المغاربة إن شاء الله.